السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. بنجيبها من بره غالية جدا، ومش بنفس الطعم ولا بنفس المكونات ولا بنفس النظافة. هنعمل مع بعض النهاردة السندوتشات اللي ولادنا كلنا بيحبوها، بيجيبوها يعني أقل سندوتش ب100 جنيه. النهاردة هنعملها بتكلفة بسيطة، وبالعيش الشامي، وهتشوفي احلى اكله النهارده. لو انت محتاره تعملي اكل، لو انت محتاره تعملي عشاء، هتنفعك طبعا. بس في البدايه نحط لايك للفيديو ونشترك في القناه ونفعل الجرس. انا جبت كده العيش الشامي وفتحناه كده بالمقص عشان يبقى شكله حلو، متفتحوش بايدك. تمام كده. تمام، على قد بقى ايه الاكلات السندوتشات اللي انت هتعمليها. جبت صدر فرخة كده ورحت مقطعاه تقطيعة شرايح اللي انت عايزاها. خلي الراجل يقطعها لك، لو انت مش هتعرفي مش هتفرق. تمام. حطيت بقى طاسة على النار، سخنتها، حطيت مادة دهنية بسيطة خالص، ونزلت بالفراخ بتاعتي تاخد صدمة بالشكل ده. اللي لسه ناسي اللايك يحط اللايك. تمام. نحط بقى التوابل بتاعتنا. انا لا نقعت الفراخ ولا حاجه، احنا قلنا اكله سريعه وفي نفس الوقت طعمها حلو. حطيت طبعا بابريكا بقى، بهارات فراخ، حطيت حته تومه فريش، مش توم بودر. تمام. حطيت فلفل اسود، زي ما انتوا شايفين كده، البهارات بتاعتنا العاديه، وملح. تمام. تمام. خليكم معايا لاخر الفيديو، هتشوفوا عظمه بجد. بعد ما قلبت الفراخ كده معانا اتشوحت شوية، نزلت عليها بعصير ليمونة. انا طبعا غسله الفراخ قبل كده ونقعاها في الليمون والملح، فطبعا مفيهاش ريحة اي زفارة. هنعصر برضو ايه ليمونة وهي بتستوي. ابتدي بقى اقلب في الفراخ بتاعتي لحد ايه ما احس ان هي نشفت واستوت شوية. تمام. انزل بقى ببصلايه كده شرايح زي ما انتوا شايفين كده. عايزه كتري البصل كتري، عايزه تستغني عن البصل استغني، بس البصل بيديها طعم طبعا. تمام. تمام كده. ونقلب البصل كده مع الفراخ، وبعدين نحط بقى فلفل اخضر، عايزاه حامي عايزاه بارد برضو على حسب الرغبه. خليكي بس معايا واحده واحده لاخر الفيديو. وعايزه اقولك يعني احسن من المطاعم كمان. هنحط بقى طماطمية كده مقطعه شرايح بالشكل ده كده، ونقلب. نستمر كده في التقليب لحد ايه ما كل المكونات تختلط ببعضيها. تمام كده. ومعايا كده ايه عودين بقدونس زي ما انتوا شايفين، واروح ايه مقلباه. وبعد كده خلاص كده الفراخ اكيد استوت. هنزل بقى الفراخ من على النار. نيجي بقى للعيش اللي احنا قطعناه كده بالمقص في اول الفيديو، ونبتدي بقى ايه نعمل سندوتشات الشاورما بتاعتنا. تمام. ولا عملنا عيش سوري ولا اي حاجة يعني. العيش الشامي بيكون بديل ليها. احط بقى كده جبنة موتزاريلا بالشكل ده كده، والف العيش بتاعي بالشكل ده. تمام كده اهو زي ما انتوا شايفين كده. عايزه اقول لكم طعم الفراخ وريحتها فوق الوصف. تمام كده. احط برضو الجبنه بالشكل ده كده. عايزه تحطي زيتون حطي، مش عايزه خلاص. ده الزيتون ده اللي احنا مخللينه في البيت اهو، ما جبناش حاجه من بره. نيجي بقى ايه نبصم السندوتشات بتاعتنا بالشكل ده كده. انا هنا نسيت احط شويه زيت كده عشان السندوتشات بتاعتنا متلزقش. تمام. فحطيت شويه زيت. تمام كده. هقفل بقى كده الجريل بتاعتنا. ما عندكيش الجريل دي ممكن تعمليها على النار، ما فيهاش اي مشكله، هتتعمل برضه. تمام كده. عايزه اقول لكم الريحه بقى فظيعه بجد.
هي دي بقى السندوتشات اللي بيشتروها من بره. السندوتش ب90 جنيه و100 جنيه، واحنا في البيت ممكن نعمله اصلا. وما يكلفش علينا المبالغ دي كلها. يعني لو عندك 5 اولاد هتدفعي لك 500 جنيه في سندوتشات، وطبعا مش هيشبعوا. لكن وطبعا مش عارفه الطريقه اللي اتعملت بيها. دي طريقه بقى مضمونه، جربيها وقولي لي رايك ايه. هنفتح بقى معانا سندوتش كده ونشوف كده وندوق مع بعض. الله، بجد تحفه. يا رب فيديو النهارده يكون عجبكم. اهو السندوتشات التانية بقى اللي خلاص هي قربت. تمام كده، عظمه. نحط بقى لايك للفيديو ونشترك في القناة ونفعل الجرس، واستنونا في فيديوهات تانية كتيرة. واسيبكم في رعاية الله، احلى واغلى متابعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.